تلقى كنز او تلقى اثار او تلقى البترول، يقول لك ملك للدولة. بصح كي تحفر وتلقى ميت يقول لك تلك تلتو. انا حاجة اللي دوختني فيها تقارير هذه جبتهم، والناس اللي خافوا واللي عندهم غيره على بلادهم. 700 مليار شطيح ورديح في 2015. كي تبداو تسرقوا كل يوم مليار، كل يوم مليار، نحسبوا بالخميس والجمعة والسبت، هاي 365 مليار. 700 مليار بنيتوا هذا الزينيت هذا تاع القاعة فيها 3000 مقعد، 3000 شحال بناوها؟ ب 2000 مليار. 2000 مليار هذه علاش درناها؟ يومين وجات لينا هذيك تاع شخبط شخابيط، عطينا 6 ملايين وراحت وسكرناها. هذه ما راسي يحبس في هذه البلاد هذه، ما فهمتها والله. غير البارح قلت كان عندنا 200 مليار تاع في 2013 صرف احتياطي، وخلاها فخامة الرئيس هذيك في كي كان على ديدان والله في 2013 كانت 200 مليار. الصرف هذا وين درتوا به؟ هذه قال لك الفاشل يفكر في المشكل كما هو راه يفكر في المشكل هذا. هذا بدل كاع اللغة تاعو، هذا تاع بكري كان يقول لهم 1000 دولار يعطوها اللي يروح واحد السياحة، بدل كاع ال langage تاعو، عاد كاع ماهوش يخدم كما بكري هو. والناجح يفكر في الحل. كي عاد قلنا par exemple احنا بكري واش كان يقول لك؟ قال لك بكري والدينا يقول لك قول له صرف لي وما تقولوش سلف لي. بكري كنا حاطين الصرف، كان يقول لك، وقال لك اللي عطى الحكم لولده حفر القبر بيده. شوف كي عطيناها له دينا 40 مليون كاع نفتحوها قبور، يقتل فينا كاع هذا واحد كيما هذا. على بالك باللي كنا نقول لك والله يا معالي الرئيس الجمهوري فخامته كون يفطن ويرجع كما 2013 ويشوفك توازي المدينة ينوض يعرش. لا تقدر تقعد ما تخرجش، انا حاب نزيدك الوقت نزيد لك. ها حاب تزيد تهضر تفضل، حاب تزيد تهضر تفضل، زيد اقعد تعمل تصريح وتروح. هيا معليش. السيدة.